فرما، ہماری آزادانی کوشش کام سب کی بارگاہ میں قبول فرما۔ مالک ایک چھوٹی سی تجھ سے دل سے دعا ہے، میرے اللہ ہر انسان کے دل میں کوئی حاجت ہوتی ہے، کوئی بھی خواہش ہوتی ہے، تیری ذات بہتر جانتی ہے، ان کے دلوں میں جو حوائج شرعیہ ہیں انہیں اپنی بارگاہ میں درجہ قبولیت اور استجابت عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ آپ سے التماس ہے، آج نماز مغرب سے پہلے اس مسجد امام بارگاہ میں جلوس ہوگا، امام علی علیہ السلام کی مناسبت سے ایک دوسرے نمبر پہ نیاز بھی ہوگی، افطاری بھی ہوگی۔ آپ لوگ کوشش کریں زیادہ سے زیادہ آج تشریف لیں، صلوات پڑھیں۔ تمام موضوع متوجہ سماعت پڑھیں مولا کے نام۔ اللہ صلی اللہ آپ لوگوں سے التماس ہے جو مومنین تاکہ آپس میں قریب قریب ہو جائے، اگر کسی کے لیے کوئی جگہ بنتی ہے تو بن کے اوپر سے اتصال کا خیال رکھیں، اور جو مومنین کرام نیچے بیسمنٹ میں نماز پڑھ رہے ہیں ان کی نماز پرانا ٹھیک ہے، باجماعت ٹھیک نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی ہدانا للدین الذی ارتضی وسبیل الذی اصطفى ونصرنا بما يوجب ذل والرسول إليه أمرنا لأداء فرض الجمعة وما أوجب علينا بها من الطاعات وقسمه بأهلها من اللطائف يوم الجزاء إنه هو العزيز الحكيم۔ اللهم صل على محمد وآل محمد واجعله أيمن يوم عيدنا وأفضل صاحب سيدنا خير وقت دليل وجعلنا من أرض من مر عليه الليل والنهار من جملة خلقك أشكرهم بما أوليت من نعمك وكرمهم بما شرعت من شرائعك وفوقهم ما أنزلت من نعمك على سائر خلقك بحكم هذا وصحبه هذا ومستدار هذا إني أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت قائم بالقسط عادل بالعباد وأن محمدا عبدك ورسولك وخيرتك من خلقك حملته رسالتك وأداها وأمرته لصلاة الجمعة لأمتي فنسعدها اللهم صل على محمد وآل الكرام صليت على آل محمد وأحزي أن أفضل وأكرم من سيد آدم من أنبيائك المكين إنك أنت العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد بديع السماوات والارض ذا الجلال والاكرام ربنا وإله كل معبود وخالق كل مخلوق ومحبس كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط أنت الله لا إله إلا أنت العبد المتوحد الفقر المتفرد وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العليم والصلاة والسلام على محمد النبي الرحمة سيد المرسلين وعلي بن أبي طالب سيد المرسلين وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين واسم المجتبى حجة على الخلق أجمعين والحسين الشهيد مجنون وارث الولي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن أبي بكر بن الأولين ولكن جعفر بن محمد الصادق الصديق والكريم آباء الصالحين وموسى بن جعفر من أولاد المؤمنين ولي بن موسى بن فطرة البررة المتقين ومحمد بن علي الجواد المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير امام الهاشم والحسن بن علي سيد الاوصياء المتجرد والخلف المعروف المنتظر الجامع بعد آبائه لقد كلمات النبي ووارث الماضي من الرسول الذي بقائد وبيده وبيومه رزق الورى وبوجود فرد الارض والسماء وبه الدولة الارزق السماوات تمام ويسلم وجورا واجل لنا اللهم نورا إنهم يرون ذلك وتنرى ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح لي أبواب توبتك ورحمتك ورزقك الواسع إني إليك من الراغبين واتمم لي نعمك خير إنك خير المنعمين اللهم اجعل في أمري في ذلك الجمعة والحج والعمرة وجميع رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين والسلام عليه وآله أجمعين.